Alors bonjour mes amis. في درس جديد من دروس ديال السنه الثالثه اعدادي. غنشوفوا اليوم اكسيون ميكانيك، التاثيرات الميكانيكيه. دونك لي بروبليماتيك اللي غنشوفوهم هنا اللي غنحاولوا نعالجوهم في هذا الدرس هو كومون بوتون موديفي لو موفمون دان اوبجي، كيفاش ممكن موديفيو واحد الموفمون داكوغ دان اوبجي. دونك اي بوركوا ان اوبجي سو دي فورم تيل، لماذا واحد لوبجي كيتشوه كيوقع له تشوه. الوغ كومونسون الكور ديالنا اكسيون ميكانيك، التاثير الميكانيكي. لاحظوا معايا في الفوتو هنا كيبان ان واحد الجوور كيتيري لا بال، كيتيري لو بالون ولا كيتيري لا بال. الوغ lorsque la chaussure، انتبهوا هنا قلت لا chaussure ما قلتش لو بي، ما قلتش لو جوور. دونك la chaussure du joueur de faute touche le ballon. دونك touche، دونك انتبهوا مزيان، قلت لا chaussure قلت touche. Ça veut dire هنا شنو ممكن تستنتجوا من هاد لا فراز الاولى؟ lorsque la chaussure des joueurs الصباط ديالو donc touche le ballon، ما كيقيس هاد البالون. donc ça veut dire هنا ملي كنهضروا على لاكسيون ميكانيك كنهضروا على ملي كيكون عندنا واحد لوبجي كيتوشي ان اوتر اوبجي، ان اوبجي كيتوش ان اوتر اوبجي. داكوغ، هادي حسبناها. celui-ci se met en mouvement، دونك هاد الكرة كتحرك. alors une action mécanique exercée par la chaussure، دونك التأثير الميكانيكي اللي طبقاتو لا chaussure sur le ballon a permis cette mise en mouvement، هو اللي سمح هاد الموفمون تكون. دونك هاد الكرة علاش كتحرك؟ لحقاش لا chaussure داكوغ exerce une action mécanique، واحد التأثير mécanique sur le ballon. C'est bien. Alors, qu'est-ce qu'on peut dire? Donc, exercice, ça veut dire taper sur un ballon, ouvrir une porte, mais qu'est-ce qu'on fait le bab? Donc, qu'est-ce qu'on fait le bab? Il dit qu'est-ce qu'on peut toucher le poignet. Donc, il applique ou exerce une action mécanique sur le poignet. Il a tiré un ressort, le ressort que ça a fait, donc ce sont des actes que l'on nomme action mécanique. Des actions mécaniques. Une action mécanique est toujours exercée par un objet, l'acteur, d'accord, l'acteur ou le mu'attir, sur un autre objet, le receveur, ça veut dire, par exemple, l'exemple du chefna, donc mu'attir, donc, la chaussure, il est la balle. D'accord, la balle, ça veut dire le chaussure, l'acteur, le ballon, c'est le receveur. Très bien. Alors, par exemple, le joueur de tennis, donc, il frappe le ballon ici. Donc, je crois qu'il y a l'action mécanique sur le ballon, c'est le racket. Parce que là, le toucher qui me peine entre le ballon et le racket. Donc, le racket exerce une action sur le ballon. Par exemple, ici, donc cet homme, il pousse un objet, donc il exerce une force sur cet objet. C'est bien. Alors, je nomme les effets ديال هاد لي زاكسيون ميكانيك، يعني هاد لي زاكسيون ميكانيك ملي كيديروا واحد ليفي ضروري. انا طبقت واحد لاكسيون ميكانيك على واحد لوبجي، داكوغ، مثلا دفعت الباب، فتحت الباب، اي حاجه، شديت واحد كارط في يدي كمشتو، دونك انا درت واحد المفعول، مفعول معين. دونك هاد المفعول كيتسمى مفعول ديال التاثير الميكانيكي اللي طبقته انا على ديك الشيء او داك لوبجي. دونك افي ديال اكسيون ميكانيك هي مفعول التاثير الميكانيكي. دونك هذا المفعول التاثير الميكانيكي ممكن يكون ماذا؟ دونك ان اكسيون ميكانيك اكزرسي مطبقه سير ان كور على واحد الجسم بو بروفوكي، ممكن انه يعطينا ليكيليبر، التوازن. ليكيليبر هو التوازن. باغ اكزومبل الا شفنا مثلا هاد لاطابل ولا هاد الكتاب اللي محطوط فوق لاطابل، دونك سو ليفغ donc il est soumis à une action, d'accord, mécanique par la table ou
on peut dire que la table exerce une action mécanique sur le livre. Donc, هاد l'action mécanique, شنو هو l'effet ديالها ولا المفعول ديالها؟ هو أن خلتنا هاد الكتاب en équilibre، خلاتو en équilibre، d'accord. Maintenant, il faut أنكم تفهموا هادشي هذا comme ça. Donc, après, في الديتاي، في le cours de la troisième cours ديال les forces ولا les notions des forces، غتفهموا هادشي هذا مزيان وغادرسوه، غديروا لي تيت ديال هاد les actions mécaniques. Donc, ممكن ان هاد لاكسيون ميكانيك تبروفوكي اوسي اون ميز اون موفمون، ممكن انها تحرك لي واحد الشيء. دونك ان اوبجي دار واحد اكسيون ميكانيك سيغ ان اوتر اوبجي ودار واحد ليفي، وليفي اللي دارو هو ميز اون موفمون، حركو. كوم باغ اكزومبل سيت هوم، دونك في كي درتو شي هنا دونك لا مان exerce une force ولا une action mécanique sur cet objet, donc il pousse cet objet, donc il mise en mouvement cet objet. C'est bien. Donc, une modification de la trajectoire et ou de la vitesse. ممكن أنها تغير لي التراجيكتوار، المسار، التراجيكتوار هو المسار، أو تغير لي حتى المنحى، حتى لو سونس، ولا تغير لي السرعة، لا فيتيس. كوم لو جوور دو راكيت، لو جوور دو تونس. دونك لا راكيت ملي كتستقبل هاد الكرة، ملي كتشد هاد الكرة كتضربها، كتكون هي جاية بواحد السرعة، إما تكون سرعة معينة. دونك ملي كنضربها أنا بالراكيت، دونك هاد السرعة هادي إما كتقل إما كتزيد، دونك درت موديفيكاسيون ديال لا فيتيس. والتراجي أوسي مثلا ما جا فواحد التراجي ريكتيلين مستقيمي، نقدر أنا إلا ضربتها نرجعها في واحد التراجي كيرفيلين، يعني منحني كما شفتو في الدرس الأول ديال لي تراجيكتوار. ألوغ تقدر أنها تغير لو سونس، بيان سور كتغير لو سونس، دونك كدير اون موديفيكاسيون دو لا تراجيكتوار اي او دو لا فيتيس. ممكن أن هاد لاكسيون ميكانيك دير لي واحد ديفورماسيون ديال واحد لو كور، ديفورمي لي واحد لو كور. باغ اكزومبل مثلا هذا اتليتيك، دونك هنا فهاد سميوها الزانه، دونك شنو وقع هنا؟ كنشوف ان التاثير ديال اليد ديال هاد لاتليتيك ان عوجت لي هاد الزانه، دونك عوجتها سافو دير شوهاتها. دونك لاكسيون ولا ليفي اللي دار هنا او المفعول اللي دار هنا هو ديفورماسيون او التشويه. سي بيان. Alors maintenant, on peut résumer en disant qu'une action mécanique sur un corps donc peut le mettre en mouvement، ممكن انه يحركه، modifie son mouvement، انه يموديفي هذه الحركه، داكوغ، ولا انه déformer، donc le déformer ça veut dire كيشوهها. donc on peut dire ان هاد اكسيون ميكانيك شنو المفعول ولا ليفي ديال اكسيون ميكانيك، ممكن يكون افي ستاتيك يعني سكوني، مفعول سكوني، يقدر يكون افي ديناميك يعني مفعول حركي او تحريكي. سي بيان. alors action de contact et action de à distance que troisième partie ديال le cours هي تأثيرات التماس. donc action de contact هي تأثيرات التماس، action à distance هي تأثيرات un بعد. donc نبداو action de contact وناخدو un exemple ici. donc action mécanique de contact nécessite un contact entre l'acteur et le receveur. contact يعني خص يكون التماس، داكوغ. انا ملي كنسلم عليا، داكوغ، دونك يدي ويدك هما في تماس، دونك il est en contact. donc ça veut dire كاينه واحد لاكسيون ميكانيك كتابليكيها يدك على يدي، واكسيون اخرى ميكانيك كتابليكيها يدي على يديك. علاش؟ حيت هما اون كونتاكت. donc ça veut dire كاينه كونتاكت entre l'acteur et le receveur. قلنا لاكتور هو المؤثر، لو ريسيفور هو مؤثر عليه او اللي كتطبق عليه لاكسيون ميكانيك. سي بيان. دونك ناخدو ليكزومبل ici. مثلا عندنا ان فيل ايسي، دونك راكبه فيه ولا معلقه فيه واحد كريه، هنايا واحد كريه. دونك شنو ممكن نقولوا؟ وعندنا كذلك ناخذ المثال الثاني هو هاد لا طابل حاطين فيها واحد بواط، دونك لا بواط هنا سور لا طابل. alors pour notre premier exemple ils peuvent être localisés. donc هاد l'action تقدر تكون localisée. donc le contact se fait sur une zone de faible dimension. donc هذا هو المعنى ديال localiser، هو ان le contact se fait sur une zone de faible dimension، يعني
الكونتاكت اللي كيوقع هنا في لو بوان ا. لاحظوا معايا لو بوان ا. دونك هاد لا زون اللي وقع فيها الكونتاكت هي ديمونسيون ديالها ضعيفه صغيره بزاف، كولون بو اسيميلي ا ان بوان، ممكن اننا نعتبروها نقطه. داكوغ. من بعد غنبقاو نسميوها بوان دابليكاسيون دو لاكسيون. دونك هادي هي لا بوان دابليكاسيون دو لاكسيون اللي طبقها لو فيل سور لو بالون. داكوغ. دونك لهذا كنسميو هاد لاكسيون كنسميوها لوكاليزي. دونك هادي لاكسيون بيان سور دو كونتاكت، حيتاش كاينه كونتاكت اونتر لو فيل اي لو بالون، مي هاد لو كونتاكت كاينه فواحد لا سيرفاس ممكن نعتبروها بوان. داكوغ. يعني سيرفاس صغيره بزاف، ديمونسيون الابعاد ديال هاد البلاصه صغيره بزاف، دونك ممكن نعتبروها بوان، الوغ كنسميوها لوكاليزي. دونك سيتين اكسيون، سيتين اكسيون ميكانيك دو كونتاكت لوكاليزي. سي بيان. بالنسبه المثال الثاني، دونك هنا لوكاليزي هو مموضع، يعني مموضع باللغه العربيه. دونك في المثال الثاني ils peuvent aussi être répartis. دونك كيفاش ريبارتي؟ لو كونتاكت اللي كاين هنا بو être réparti sur une surface importante. دونك لاحظوا معايا الكونتاكت اللي كاين بين لا بواط اي لو طابل، لا طابل، دونك لا سيرفاس كبيره بزاف، دونك هذا كيتسمى تاثير موزع او ريبارتي. سي بيان. كاينه جوج انواع ديال التاثيرات اللي كاينه في الكونتاكت. دونك تاثير ولا اكسيون دو كونتاكت ممكن يكون لوكاليزي، ممكن يكون réparti. C'est bien. Alors réparti هي موزع كما قلنا. Alors ممكن نلخصوا هادشي ونقولوا ان طونسيون دان فيل، هذا هو طونسيون التاثير ديال الفيل لوكاليزي دو كونتاكت. فوالا كما قلنا. دونك لا طونسيون دان فيل est une action mécanique de contact localisée au point d'attache، يعني البلاصه اللي مربوط فيها الكره مع الخيط. Cette action empêche la boule de tomber, bien sûr. ملي كتكون عندك واحد لو بول معلقه في واحد الخيط ما كتخليهاش تطيح. سي بيان. الوغ رياكسيون دي سيبور، دونك هاد لا طابل ولا لاكسيون اللي كتابليكيها لا طابل سور هاد لا بواط كنسميوها رياكسيون دو سيبور. دونك هي ريبارتي كما قلنا، ريبارتي دو كونتاكت، يعني كاين هنا كونتاكت ريبارتي. Donc la réaction de la table sur la boîte empêche la boîte de s'enfoncer dans la table. Donc l'action اللي كتطبقها la table sur la boîte كتمنع هاد لا بواط بانها تسونفونسي، انها تدخل في لا طابل. دونك هذا هو المفعول، ما كتخليهاش تدخل في لا طابل، ديك لا بواط تدخل في لا طابل. دونك المفعول ديال لاكسيون ميكانيك qui s'exerce par la table sur la boîte هو انه s'enfoncer، انه تدخل. Donc empêche la boîte de s'enfoncer dans la table. C'est bien. Alors, action de contact et à distance. نكملوا في l'action de contact. ناخذوا اكزومبل واحد اخر. مثلا عندنا هاد الباطو، دونك عنده هاد الشراع هذا. دونك هاد الباطو نورمالمون باش كيتحرك بلو فون، بالريح. دونك الريح اللي كتضرب فيه هنا هي اللي كتحرك هاد الباطو. دونك الريح كيابليكي واحد action mécanique sur الشراع. C'est bien. Donc action des vents sur une voile. Donc الشراع هو voile répartie de contact. علاش؟ لحقاش لا سيرفاس دو كونتاكت هي كبيره، دونك ريبارتي كما كتلاحظوا هنايا. الوغ مادام انه كيتماس بيناتهم، تماس يعني كيتوشيو بعضياتهم الريح مع هاد الشراع هذا، دونك كنسميوه دو كونتاكت. دونك ريبارتي دو كونتاكت. Cette action mécanique de contact est répartie sur toute la voile car les molécules d'air frappent la voile sur toute sa surface. C'est clair. Donc les molécules de l'air كتفرابي كتضرب هاد الشراع في جميع الاماكن. دونك هادشي اللي سميناها ريبارتي. سي بيان. الوغ اكسيون دو كونتاكت اي ا ديستانس. ماتنون ناخدو هاد ليكزومبل هذا. عندنا ايسي ان ايمون. دونك نيمو هو مغناطيس بيان سور، بيل دو فير واحد كريه حديديه. حنا كنعرفو مزيان ان ليمون كيجذب بيل دو فير. داكوغ. دونك كيجذبو، دونك مادام انه كيجبدو دونك كيابليكي عليه واحد لاكسيون ولا اكزارسي عليه واحد لاكسيون ميكانيك. دونك كيابليكي عليه واحد لاكسيون ميكانيك. هاد لاكسيون كنسميوها اكسيون مانيتيك. داكوغ. اكسيون مانيتيك ولا ديال اكسيون ديال جاذبيه، المفعول جاذبي، مفعول جاذبي. داكوغ.
Donc, action magnétique, si on approche une bille de fer d'un aimant, donc, quand on regarde l'aimant, la bille de fer, elle est attirée. Donc, elle est attirée par l'aimant. Donc, le bille de fer attiré par l'aimant. Donc, la bille est le receveur. Donc, شكون هو le receveur هنا؟ شنو قلنا بعد le receveur هو مؤثر عليه، يعني اللي كتطبق عليه l'action. اللي كتطبق عليه l'action. شكون اللي مطبق عليه l'action هنا؟ Donc, c'est le bille de fer. Donc, هو le receveur. Et شكون هو l'acteur؟ C'est l'aimant. علاش اللي هو مؤثر، يعني هو اللي كيابليكي l'action. C'est l'aimant. Donc, كنسميوه l'acteur. Alors, deuxième exemple, par exemple, action électrostatique, si on approche une règle électrisée, donc cette règle électrisée, كتعرفوا كيفاش كديروا لها، دونك كتبقى تحكوها في واحد الثوب مثلا، داكوغ، حتى يعني كتحكوها مزيان، يا ابري كتقربوها لواحد الكويغطات صغيورين، دونك كتبقى تجرهم عندها، ولا كتقربوها لواحد بحال هاد الفييدو، هاد الماء، الماء كيديفيا، الماء يكون رقيق ماشي الماء هود بجد، الماء هود رقيق بحال دونك هنا فييد واحد خويط ديال الماء، دونك كيقدر انه يجيب دو. دونك هذا ماشي هو الهدف ديالنا. الهدف ديالنا هو ان هاد غير الكتريزي كتجر هاد لوبجي اللي هو هنا هو الفييد دو لو. دونك on observe que le fil d'eau est dévié. Donc l'acteur de cette action est la règle. l'acteur يعني شكون اللي قام بالتأثير، شكون اللي قام بالتأثير والمؤثر هو la règle. Donc et le receveur ici bien sûr c'est le filet d'eau ou l'eau en général. D'accord. Donc troisième exemple، عندنا واحد لا بال كي طومب، واحد لا بال ها هي بحال طلقناها من الفوق، هي غاديه كطيح غطيح في الارض. دونك هاد لاكسيون هادي كنسميوها لاكسيون دو بوزونتور. لاكسيون دو بوزونتور ولا كتسمى لاكسيون ديال لا تيغ، اكسيون دو لا تيغ، هي الا بغيتي تقول الجاذبيه. دونك بحال لو رول ديال ليمون، باسكو هنا حنا كاملين او توت لي زوبجي في الارض هما كيتجروا باغ لا تيغ. داكوغ. دونك الجاذبيه كتطبق على جميع الاجسام ومنها حتى الانسان والبشر والحيوانات، كتطبق عليهم الارض واحد الجاذبيه. دونك هاد الجاذبيه كنسميوها لاكسيون دو لا تيغ ou action de pesanteur. C'est bien. Alors تأثير الأرض أو تأثير الثقالة كنسميو بوزونتور هي الثقالة. دونك نتوما خدموا بهذا المفهوم الآن، هو تأثير الأرض. دونك تأثير الأرض كنقصدو به تأثير ديال الجاذبية. ثم عندنا تأثير مغنيتيك كهرومغناطيسي أو تأثير مغناطيسي أو تأثير ديال الجذب، أو أكسيون إلكتروستاتيك هو تأثير كهرو ساكن. دونك هاد التأثيرات الثلاثة هاد اللي شفنا ليكزومبل ديالهم هما تأثيرات عن بعد، أي أكسيون أ ديستونس. سي بيان. دونك هنا باش منخلطوش هاد الجوج، عطيتكم هاد ليكزومبل هذا مهم بزاف، انتبهوا معايا مزيان هنا. دونك إن بي أون أسي بوزي سور لو سول، عندنا واحد لو بي بوزي سور لو سول، محطوطة على لو سول هو سطح الأرض. لو سول هو سطح الأرض، ماشي لو سول ماشي هو الأرض، لو سول هو سطح الأرض. دونك لا بي إي توجور سوميز à l'action de la terre. دونك قلنا جميع الاشياء هي كتخضع للتاثير ديال الارض، سومي soumise à l'action de la terre. Mais elle subit aussi l'action de contact du sol. مادام ان لو بيل موضوعه فوق لو سول، دونك كاين تما واحد كونتاكت بين لو سول اي لو بي، alors le sol exerce aussi une action sur le bille. Donc l'action le sol sur le bille, c'est une action de contact, mais l'action de la terre sur le bille, c'est une action à distance. Donc, je pense qu'il est clair. Alors, conclusion, les actions magnétiques, électrostatiques et de pesanteur sont des actions mécaniques à distance et réparties sur tout le volume du corps. هنايا ضروري تكونوا كتعرفوا ان جميع les actions، جميع الانواع ديال les actions à distance sont réparties، ما كايناش à distance localisée. Donc toutes les actions à distance sont réparties. Alors maintenant donc في النهاية نقول لكم هاد لا phrase parce que pour préparer le deuxième cours
Donc, l'action mécanique n'est pas directement misérable, ما كناش نقيسوها بشكل مباشر. Pour pouvoir l'étudier, il faut les modéliser par une grandeur appelée force. واحد la grandeur غنشوفوها في الدرس الثالث اللي سميتو force. دونك كي سون لي كاركتيرستيك ديال الفورس، شنو هي المميزات ديال هاد لي فورس، هادشي كامل غنشوفوه في الدرس الثالث عفوا. كومون موديليزي اون فورس، كيفاش كنديرو لا موديليزاسيون دي فورس. اوسي كومون ريبريزونتي اون فورس، كيفاش كنمثلو هاد لا فورس. اي كومون ميزوري لاندوسيتي ديال فورس، لاندوسيتي ديال فورس. هاد لي كيسيون كامل غنجاوبو عليهم في الفيديو الجاي اللي غنطرحو فيه الدرس الثالث من الدرس ديال الميكانيك، اللي هو الدرس ديال نوسيون دي فورس او مفهوم القوة. Et merci pour votre attention et au revoir.